مقاعد تكون في مطار الأمير محمد بن عبد العزيز الدولي في المدينة المنورة، حيث يشير التوقيت المحلي هو الساعة 1:50 صباحا، ودرجة الحرارة الخارجية 15 درجة مئوية. أعزائنا المسافرون، مرحبا مرحبا بكم إبقاء أحزمة المقاعد مربوطة حتى تطفأ إشارة أحزمة المقاعد. كما نرجو التأكد من أخذ جميع أمتعتكم الشخصية معكم من قبل مغادرة الطائرة. قائد الطائرة كابتن